يا الله، هاي فاتت من وراي. تشهدها بغداد سابقا. كتب لك عمر جديد، استغليه. تقدرين تكبريها؟ طبعا اكيد. هو هذا اللي فات من يم السيارة مالتنا. مستحيل، هذا هو اللي قتل علاء. شلون عرفتي؟ أعرفه، عنده هيجي علامة بوجهه. علاء عنده ملفات فساد على الدائرة اللي كان يشتغل بيها، وتواصل وياي حتى يظهرها للإعلام، وفجروا السيارة واتهموه إله. بعدين دز لي فيديو هذا الشخص، شكله كان مبين ده يخليه يسجل اعتراف بأنه هو اللي انفجر. الفيديو وين؟ انخطفت قبل كم يوم، ضاع.